بعديك قلت خلي الساعة نتكلموا شوي على ما يحدث في العالم، وبعديك قصروا شوي. عندك شي مشكل مع المغرب؟ واو صاحبي، jamais انا ما عنديش مشكل مع المغرب، jamais كان عندي مشكل مع المغرب. انا كنبغيهم، كنحماق عليهم وجويريني، وكنبغي لهم غير العز. والسلام عليكم وحشي. وعليكم السلام. وكي داير صاحبي؟ بخير. كتبقى غير مع المغرب، كتبقى غير تدوي على المغرب ولا صح؟ والمغرب غادي القدام. صح، هو غادي القدام ونحن من وراه، نديروا له وكمل تاني، ننخسوا فيه زي النعجه كي ظل فايته على الطريق وظل يدير لها هكا سرح. رنا الدين ريحتك او غادي لقدام. بصح شوف شكون اللي وراه. اكتشافات ضخمة للبترول. شفتوا البارح الاكتشاف هذاك؟ شفتوا اكتشاف كبير ياسر هذاك. اكتشاف normalement الصحافة في المغرب تركز معاه. اول مرة في التاريخ يكتشفوا المازوت قبل ما يلقوا بترول. احنا حسب المعرفة المتواضعة اللي عندنا، المازوت و l'essence يستخرجوهم من البترول. كاين واحد المصفات هكا وعملية تاع تكرير ويخرجوا منها. المراركه تلمو على بالك من تلمو هذيك الدعوة تاع سيدهم، تي قال لهم اللهم كثر حسادنا، مع داو ينقبوا خرج لهم المازوت حي هكاك حي. وزيدوا كون نزيدوا ينقبوا شوية يقولوا l'essence sans plomb. قادر ممكن جدا على حساب النية تاعهم. قال لك ولاد الشرفة قادر يلقوا حتى السوبر، ممكن، علاش لا؟ ما يتعبوا رواح، تحسب زينا احنا نديروا مصفات وتكرير وخدمه كبيرة و des ingénieurs ودراهم باش نخرجوا منه الزيت وبعد نخرجوا منه حكايات كبيرة. فالمروك يخرج واجد، نيتهم صافية، المراركه دايرينها في دنيتهم باهيه، على ذيك تشوف كيما هك. مشكلة وخلاص، مشكلة وخلاص. خوتي راني كنت نتفرج في الاخبار دركا، سقوط طائره امريكية، والتاكيد اتى من الصحافة الامريكية. les Américains راهم اكدوا على سقوط الطائرة. امريكا قالت F 15 وايران قالت F 35، سواء هذه ولا هذه من احدث الطائرات والتي لم تسقط من قبل. تاكيد ونشر الصور تاعها. نعم معه. نزيد نقول لكم واحد الحاجة اخرى. الان مازلنا ونحن نتحدثوا، زاد خرج لحقت واحد الصورة، هذا الحطام تاع استنى دقيقة، هذا خاطي، هذا موتور تاع 19 ما تسحقوش. شوفوا جاي هذه الحطام تاع الطائرة، ها راكم تشوفوا فيه، ها هاي الصحيفة الامريكية اللي كتبت، ها من العناوين اللي تناقلوا اليوم، تكلموا على F 15 وهي راهي F 35. نزيد نقول لكم خبر اخر خلاص جديد الان، سقوط مروحيه البحث اللي كانت تبحث عليه، احد المروحيات اللي داروا انزال حب منطقة مقاربة بين الحدود الايرانية والعراقيه، هاي زاد طاحت coptère اخرى. اباتشي واباتشي يا صاحبي، مراركه كي قلنا لكم انتم راكم بعاد على العالم، كنتوا تحلوا في فمكم قبل. والمنتدى الشرقي ليس بقوة الأسلحة الغربية. انت ما عندكش حتى 1% من القوة اللي عند أمريكا، وراي غارقة دركا مع إيران واحلة للعنكوشة. تخيل روحك أنت في سيناريو حرب مع دولة تمتلك أسلحة أكثر من إيران في حد ذاتها. إيران عندها منظومة تاع صواريخ، باش نكونوا واضحين نحطوا النقاط على الحروف. إيران عندها منظومة صواريخ، عندها درونات تخدم فيهم صنع محلي. أما تفوق جوي وطائرات وبحرية ما ليست. ورغم ذلك شفتي واش دارت الامريكان. كاينه واحدة الدولة حذاك يا عزيزي المروكي، الله يا رب باش راح تحاربوا الساعة انتوما. تخيلوا هكا راكم قاعدين تستفزوا فينا، تجيبوا في الصهاينة في الحدود تخيلوا رواحكم ما راح تحاربوا، باش تحارب؟ عندك الكيروزين باش تطير، وعندك l'essence، وباش راح يمشوا الدبابات، ما عندك والو، تبقى غير تشوف بعينيك. تحاربونا بمنظومة حميريست هذيك اللي عندكم. شفتي علاش نحن ما نديروش، ما نحبوش ندخلوا في الموضوع التافه هذا، حبوش ننزلوا للمستوى. احنا رانا دولة عظيمة، دولة كبيرة، العالم الكل يعمل لنا ألف حساب. نلعبوا لعب معاكم لعب ذر، هذا ما نلعبوش معاكم. خلينا لكم غير حكايتكم عندها تيك توك، حتى استفزازاتكم غير تيك توك فيسبوك برك. اما على المستوى الرسمي ويغلط بوريطه يا ولدي، يعيط ليه الملك في الليل يقول له اويلي اويلي يا بوريطه، واش بغيتي تخلي لنا دارنا؟ غدوه تعتذر، يعتذر ملك في روحه يعتذر، ما عادش نقبلوا الاعتذار تاعو. خلاص، حكم القوي على الضعيف. انت صغيرون قد هكا فاقي، ما عندكش لا ثروات لا طاقة، لا عندك جيش مصنف 61 في قوى الجيوش، الطاقة ما كانش، خلاص عضو في الاوباك انت، لا من اقوى خمس اقتصادات في افريقيا، لا وش هي؟ عندك منظومة صحية قوية قيل 124 في العالم، عندك منظومة صحية ما كانش قيل 140. قول لي حاجة برك انت راح تقدر ت combattre بها. كاين حتى الاستثمار الوحيد اللي استثمرتوه في المروك هو في الهردوسه تاع خواتاتكم. عندكم هردوسات، ما نكذبش عليكم، واحد ما يغلبكم في هذيك. يعني كل يوم تفوت عليه هكا حوايج هكا في شيء كبير، شيء كبير يا عمري كما يقول التونسي. والزطله، والزطله ما تنساش، انا زطله خطيتني يا خوتي، ما تجذبش انتباهي حقيقة، ولكن المنظومة الهردوسيه ساعة ساعة هكا نظل نتفرج، واعرة واعرة وقادرة حتى الاسكندر تركعه. مصايب والله مصايب هناك. سنشوفوا تراه البركاني هذا. كاش ما عندكم حلول في الايام القادمة؟ كاش ما راكم موجدين رواحكم؟ الاسعار راهي زادت اليوم، زاد درهم. نبشركم بشارة خير عليكم. ها. اليوم هذه اليوم، هذه غير اليوم برك زادوا لكم درهم اليوم. البارح يا اخي خليناها ب 15 et quelques، هاي درك 16 et quelques. يوم واحد فقط، يوم واحد فقط ما قدرتوش المروك ما عادش يزيدوا لهم بالسمانه بالشهر، عادوا يزيدوا لهم كل يوم درهم. يوم يجي يلحق اخر الشهر هذايا يعود l'essence بسعر الذهب، تعود تبيعوا فيه بالجرام، ما عادش تهزوه بالليتر. الله يا ربي، شوفوا الفيديوهات راسك يحبس. وما عنديش هاتف ثاني، خاطرني راني لبرا ما عنديش هاتف ثاني. كون جا عندي هاتف ثاني تمنيت جبت معايا هاتف الثاني والله. وكان وريت لكم الصراخات والبكاء والعويل تاع الشعب المغربي، خاصة اللي في الأزمة اللي راهم فيها. كل التضامن مع الشعب المغربي. ديروا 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 القلب، ديروا القلب. إلى متى ستبقون صامتين؟ وسيدنا واحنا ضد التطبيع، راح دار لهم دفاع مشترك. وسيدنا واحنا ما بغيناهمش يجوا لبلادنا، جاب ليهم السفن والمدمرات تاع الكيان في ميناء طنجة. وسيدنا واش حنا شعب ولا انتم ما كان والو؟ انتم ما عندكم حتى محل من الاعراب، انتم فاضلين، ما تحكموش في انت ما تحكمش في دارك، حاب يكون عندك تاثير لبرا. اليوم البنزينك تخلص فيه ب 16 درهم تقريبا، اورو 7.7، قريب زوز اورو تخلص في البنزين. الغاز البوطه هاي تولي ب 100، العام اللي فات كنا لكم ب 70 وكنا نشوفوا فيها حاجة، اليوم تولي ب 100 البوطه تاع الغاز. وما عندك ما تدير، ابقى مقابل الجزائر. يقعدوا يحشوا لك فيه انت الدكاترة تاعك صنايبي، عيط للصنايبي والسليم يقولوا يهدر لك على ارتفاع الاسعار. تا البصله يدير 26 درهم، عبالكم بصله بقداها خاوتي؟ هاي بصله عبالكم فات 50,000، بقدها 60,000 بس ورد بصله. بصله احنا فات 10,000 خطره، انا ها هاي 60,000 بصل، تخيلها انت. تشتري راس تاع بصله ب 60. هاي شكشوكه في المروك تقيم لك بحق ما على باليش وشي. لازمتك باش دير فيها شكشوكه، لازمتك على الاقل 10 ولا 15 اورو باش تشكشك. سليطه، حتى الريجيم حرام في المروك درك، لا ريجيم لا والو، القحط وين قدام. اضربوا الزيت تاع الاركان وريحوا عاقلين، يزوم المشاكل. وقاعد نقول لكم. هذه تاع الجزائر ومقابلين الجزائر ما تفكمش والله. لو كان التيتو الماحي الماحي. نعم. صوتك ديال وسيدك صوته ديال واش؟ جاوبني على هذه برك وما تسبش. تفضل قول لي الملك ديالك صوته ديال واش؟ لا لا، انت لا الملك لا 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 لا، شوف شوف يا شهاب، شوف شوف، الملك قعد غير واحد بقى غير ما تصورش لكم فيديو تاع سكس مع ابو زعيطر برك، مع احتراماتي الاخوة المشاهدين، قعد لكم غير الملك ما شفتوش في وضعية مخله، كمتوه حاط له يده في منطقة حساسة، خارج سكران من بار يترانح هكا يترانح، تعرف وشي خبطها، والبار هذاك معروف بار تاع شواذ، الصحافة الاسبانية كتبت عليه، الهولندية ما خلت وش قالت عليه، البلجيكيه، Le Monde الخطرة اللي فاتت عندها 6 شهور تكلمت على العلاقات تاعو مع ابو زعيطر وما يفعلون في الليالي المظلمة وكذا، ورغم ذلك ما تتجرأش تقول نص كلمة فيه، بينما الماحي جاك ساهل هكا الماحي والصوت ديالك الماحي، سعودي اللي يحكم فيك راهو نقش ب l'agrément، راهو مقاليزي. استنى نشوفوا تراش ما قدروش يقولوا الصوت الملك تاع راجل. قولوا لنا صوت الملك ديال الراجل وخلاص، فكنا كيما قال لكم غرد نهضر معاك. انت قرعه تاع essence ناض عليها دبزه قبيلة في المروك، نتفرج عليهم قرعه تاع essence. اخوتي نزيد نبشركم بحاجة جديدة، او مش غلا l'essence او ما كانش، والله ما كاين. ناضت دبزه قبيلة في المروك على قرعه تاع essence، واحد قال له بغيت نديها لل tracteur ديالي وعندي شي خدمة صاحبي اويلي، وجبد الهراوه والسيوف على قرعه تاع essence. ومازال الخير، اصبر اصبر اصبر، اي مطولة حكاية ايران هذه مطولة ياسر، مطولة مطولة، ونحن مش نحبينها تطول الصراحة، نحبينها تفض وشي هي تبان مطولة. احنا على جاكم انتم مش نحبينها تطول، عبالنا بكم تنضروا ما تصبروش. نقرا لكم ماذا يكتب المغربيين والمغربيات، لانه عرفوا باللي خلاص لحقوا الواحد الحيط، ما عادش قادرين يزيدوا معنا في المكابرة وهذيك تاع اسود الاطلس ونحن وانتو والسب والاساءة. درك راهم غيروا المنهجية خوتي، التكنيك تبدل، وشيتو ما ديروا حسابكم غير الزمن، نبدلوا التكنيك. دوك نقول لكم التكنيك الجديد، نقرا لخاوتي وتتمتعوا معايا هنا دقيقة. بسم الله. وين هو وين هو وين هو؟ لا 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 لا، مستحيل هاد الشيء مستحيل. شوفوا كبسوا، ديروا لي كبسوا، بارطاجوا لي ال live، ندخل برك للسيد هذاك نجبد لكم واش نسحق ونجي. لحظة واحدة، نحب التكباس وال partage مليار، هاني جاي. راكم تسمعوا فيا؟ الصوت واضح؟ هاني جيت. طيب خلاص، هاي هيا راح نقرا على مسامعكم البروباغوند الجديدة اللي راهم بداو يديروا فيها درك. هذاك العداء والسب وعرفوه ما فيش نفع، سبوهم للجزائر باش راه يعمر لهم plein تاع essence ها والغاز انسى، او قالها لهم خلاص حكاية وفات. هذيك كان زمان بكري وقت النية. نقرا لكم دركا، اتفضلوا سيدي. لازمني نكبرها هذيا، اسمحوا لي دقيقة باش نقرا لكم، اسمحوا لي تشوفوا، اسمحوا لي لحظة. الخوت ما وقفاتش الحرب في الشرق الأوسط وتحل مضيق هرمز، المحروقات في المغرب غادي تفوت ال 25 درهم الليترو. وتخيل صاحبي 5 دراهم في الليترو ديال l'essence والمازوت. ابا با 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 هذه غادي تاثر على المعيشة والقدرة الشرائية. هذه الامور كامل نحن مفروغين منها، نحكوا على الحاجة اللي تهمنا احنا. قال لك يا سيدي بزاف، قال لك خويا والغاز، قال لك عبد المجيد تبون يتعامل معنا ويعطينا الغاز. بشي اثمنه تفضيليه. راه كيعاون ديال بزاف الدول الاوروبية بحال اسبانيا واوروبا وايطاليا. شي هذا راكم تسمعوا فيا؟ الا ما وقفش معانا السي عبد المجيد تبون في هذه الوقيته، فوقاش غادي يوقف معانا؟ وراه حنا خوت، واسي تبون دير فينا خير عمرنا ما ننساوه ليك. اخي قلت لكم راح يبدا البكاء والغراد دركا، قلت لكم انتظروا هذه الايام. نحن يعني في الايام هذه راح نعيشوا فيها، راح نشوفوا اكبر مسيره تاع بكاء وغراد في التاريخ. وكنتوا ممكن تاع كاين القلة يقولوا لي لا تزيد فيها شوية، ها حاو بكاء، بدا البكاء والغراد والنديب. درك تشوفوا الايام هذيك كيفاش تتبدل، خاطر خلاص ضيقت عليهم فعلا، ما عادش كاين حلول، كاين غير حنا. تحوس بترول كاين حنا، غاز كاين حنا، قوة في المنطقة كاين حنا، دبزه كاين حنا، دراهم كاين حنا. هيا طير درك، طير دير جنحين وطير. وذيك الحكاية وكا يشروا الدول بحيث يحبوا يضغطوا علينا، اي انتم ما انتم نستاهلوا باش نشتروا عليكم، نحن نديروا لكم هكا، انتم نستخدموا معاكم الاصبع الصغير تاعنا نقعروكم. طير درك، غير ازمة صغيرة برك بينا لكم الضعف تاع المنظومة تاعكم. ازمة قد هاك اثبتنا للعالم بلي انتم ماكمش دولة. ديك الاوهام اللي كانوا يعيشوا فيك فيها لسنين طويلة وما فادها باللي المغرب تكافئ الجزائر في القوى، الجزائر لا. يا ولدي رانا والله يا ما جتش يعني حقنا دماء المسلمين والجوره، وكاين امور كان احنا نحترموا الجيران ونحن دولة تاع سلم. يتوكلوا بعضاكم ثم، ها بلا حرب هاكم تخذتوا بلا حرب يا اخي، نحن نحاربوا فيكم. هاي درك الدبزه اللي راهي صاريه عائطره تاع essence درناها حنا في المروك. قول البصله اللي بتبيعوا فيها ب 30 درهم نحن هما سبتها. هادر تراح تنفس، تراح ما تتنفسش. هذه هي الحقيقة، لازمك تتقبلها تتعايش معاها وخلاص. درك تبدو بالبكاء وحنا خوت وعافاكم واسي ايش راح نقول لك اخويا، عندكم واحد الوجه صحيح، انا عندي هذا والله ما نهبطوا في الارض. يا لو كان ناكل التراب، ناكل التراب وما نذلش، والله ما نذل طحان. وكيطيقوك الجزائريين. اصبر عنده الصوت يتعاود شوية ذا، بشوية بشوية برك. ما مرحبا بك، تفضل. منين انت يا الاخ؟ يصبر بشوية يا ودي، ايش بك داخل؟ قول السلام عليكم مرحبا بك، لا باقه شوية، لا باقه ما يكش يا صاحبي. واش لقيتي الوالد بعدا ولا مازال ما لقيتيه؟ لقيتي يا واش زلمة. لقيتي الوالد؟ محمد السادس ما على بالي، طالع تسقفي في انا هينزل وسير حوس على باك، واش لقيتي الوالد ولا ما لقيتيش؟ وسير قلب على باك. تعرفوا هذه تاع سير قلب على باك علاه؟ هذه عندهم في المروك حاجة عادية، وكامل خواتاتهم وامهاتهم وخالاتهم كانوا يلعبوا بكري بحكم كثرة السياحة فيهم هذه اللعبة تاع يظلوا برا مع بعضهم، اللعيبة هذه تاع واسير قلب على باك يتقبلوها هما. علاه؟ خاطر عادية. بصح نحن في الجزائر تقولها الواحد فمك يهبط فمك. ها رمزيات كبيرة في المروك بحكم انه مجتمع فاسد اعتاد على انه دائما يوصفوه في الشارع اين هو ابوك، هذاك ماشي باك، ولد السواعده، ولد الاماراتيين، ولد الاسبانيول. اعتادوا يتدابزوا بالالقاب هذه، يحسبوا فيها الشعوب وكل زي بعضها. احنا كيف كيف؟ لا لا، هذا احنا رانا الشعب الجزائري وانتم راكم مراركه. ساعات تغيب لكم شوية، تبدو شوية تخلطوا على بالك. مرحبا بكم كاملين، تحياتي لكم اينما كنتم. عدنا من جديد. واه اهلا اهلا نور الدين، هذا ولا يكتب عندي مده من معاقبة. كنت معاقبة في ال compte الاخر، هذا نور الدين كنت معاقبة في ال compte الاخر، سيبوه في ال compte هذا كبوة. نور الدين قال لي من تحت يا بو صبع، هو الحقيقة صباعي صغار وعلى ما توصفنيش به. هذيك خير والله، جرب تراه سي. وعلاه تحب تقول لي بو صبع؟ قول لي بوك الحاجة هذيك، نفرح نقول لك يعطيك الصحة. واش بغيتي تجربها؟ ولا انت تبغي غير صباع برك ما تبغيش حاجة اخرى؟ وزير العدل واش قال لهم؟ قال لهم باللي عندنا كبيرة، وهذه ليس اساءه لنا، هذا كلام حقيقي قاله وزير العدل وليس اساءه مني باش نكونوا واضحين. محمد مرحبا بك. خالتي ولد فرنسا. دير له mute هكا. انا ولد فرنسا. حسن الثاني عبالك قعد في حجر اليوطي، تعرف لين بلغ لين دار ال moustache، سيبوا اليوطي قعدوا في حجر ديغول. والله ما تقدروا تقولوها له الهضرة هذه. قول الطحان، تقولها علي انا، تقولها علي انا، على جدودي اللي كانوا يضربوا البارود. يعني عذرا يتكلم فيها على النهار اللي مات فيه اليوطي، يقول: فأتاني أبي محمد الخامس فقال لي: يا ولدي لقد توفي عزيزنا. تسمع عزيزنا تحسب فيه عزيز مصر، تحسب فيها قالها الاخر سيدنا يوسف فك الوقت هذاك، عزيزنا قد توفي فأجهشت بالبكاء. هذه كتبها الحسن الثاني، روح اقرا مذكرة الحسن الثاني. فأجهشت بالبكاء واحتضنت أبي وقلت له: إنها أيام وسوف تمر يا والدي. يقول لي: ماذا سنفعل من دون اليوطي هوبير اليوطي؟ نحن لا نستطيع أن نعيش بدونه. فقلت له: لا تخف، فإن فف أمنا ولن تتركنا، سوف يرومبلاسيه عمك ديغول. وكنت أعلم جيدا أن كلامي هذا لن يمر مرور الكرام. وبعد أسبوع أرسل لي ديغول طلبا لكي أتي إليه. نعم، أنا كتبتها، هذه كتبها حسن الثاني، كتبتها ناس. حسن الثاني يقول على اليوطي tonton اليوطي، اقسم بالله في المذكرات نتاعو يوصفوا ب tonton اليوطي، ويطلع من روكي يسبني. انا ما فهمتش شو علاه يقول له tonton اليوطي اذا كان الحسن الثاني بطلا مغوارا وابوه يعني هو اللي جابوا الاستقلال، علاه يسمي في اليوطي tonton؟ هذه اللي مش فاهمها. رشيد مرحبا بك. السلام عليكم. شكون اللي قال وعليكم أزمة السلام. الرجال؟ عندنا أزمة رجال. يا خويا سهلة، احنا قلنا أزمة الرجال، انت قعدتي في الحجر. est-ce que كيف كيف؟ جاوبني، خلوه يهضر، ما ديروش ليهم، خليهم يهضروا. راه يدير له mute يولي يشوف في روحه مدري وشي. قلتوا أزمة الرجال وقلتوا حقرتونا. كلامك فارغ. من بعد. كلامك فارغ، كلامك يا فارغ. ولدي كلامك انا ما فارغ. نهضرش معاك بالكلام. البارح برك، البارح تصويره تاع محمد السادس وهو يبوس في يد مرت ماكرون، حط هاك تشوف هذه، ما شفتيهاش؟ عماك ربي قول. فرنسا راهي نزل يا كبول. فرنسا هي اللي اسست لك الجيش الملكي، التاسيس تاع الجيش تاعك كان بفضلها. في 63 الدعم اللوجستي والعسكري كامل جاك من عندها هي. واش الغومه ربي يرحمه ويوسع عليه، غير دير معاه ترسيم الحدود لا غادي يدي لك وجده وبركان ما خير تتحدد معاه اليوم. ورسم الحدود بقوة البارود، ما يعرفش حتى شكون هي اللي مش باه. فكنا من باه، إيه باكك ما عمرك ما راح تعرف باك، انت ما تعرفش حتى امك وين كانت، وش من شارع كانت تمد فيه تهز فيه. ونحن هنا في بلادنا الخير كاين والحمد لله. البترول زاد طلع راهو فات 30 او في 130، الغاز رانا وقيله 41% من الامدادات درك نمدوا بها على اوروبا، احنا الاولى في العرب والحمد لله. والقدام الجيش تاعنا وداخل في المرتبة 25 وماذا بينا يولي في العشرة الاولى، وتتحرك نعجة نحلبوها. عندنا زيتنا، سكرنا، دقيقنا، essence نا. ها مرينا بازمه بصح قوتنا الازمة. اليوم العالم في ازمة ونحن مشنا في ازمة، هذا هو الفرق بيننا وبينكم. يا وهذيك ازمة، ها الازمة، تعرف الازمة الحقيقية وش هي؟ الازمة الحقيقية كي تكون انت ما عندكش كرامة. الازمة الحقيقية كي توصل بك حتى يجيبوا لك قفة رمضان من الكيان وتقبلها. انعم ما يتقبلها وفرحان باها. هاي شفت فيديو مؤخرا واحد يهردموا له في دارو وهو على باله باللي جايين يهردموا له في دارو، وهو خارج ليهم بالسني تاع التاي باش يمدوها الكوهين وفلانه وفلتانه. هاي دارو يهردموها له ورايح ليهم بالسني تاع التاي والبقلاوه. قال لك من اخلاقنا. سبيكي تيكي تيكي. شوفوا طرش الطنجاوي بالك يكون محترم. تسبش الطنجاوي باش نهضروا معاك بادب، بتسب درك انا نقلبوا لك الفيستا normal، ما عنديش مشكل. السلام عليكم. وعليكم السلام. الماحي. ثورة اسمها ثورة الملك والشعب. هاشكو محمد الخامس حارب ما حاربش، راح للمنفى مع 40 امراة جاريه، راك على بالكم داك الشيء اللي صرا. من بعد رجع قال لك استقلينا. انا نعيش في قارة بفضل هذوك الناس اللي سبيتي، وكل يوم نترحم عليها. وانت يا جدودك ما ماتوش في الحرب، ما ماتوش لاجل الارض، نصهم كامل ماتوا في احياء. شفتي كيفاش صعيبة شوي. الموت راهي جاية جاية، ما تكسرش راسك عليا عليك على الناس الكل. بصح لازم تعرف كيفاش على الاقل تكون تعرف كيفاش تريقلها مع الخالق تاعك. انتم رضيتوا بزلازل الجفاف في الشتاء الفيضانات، وفي الصيف الزلازل والجفاف. بقى غير تسونامي هاو جاي في الطريق، ما تكسرش راسك. لا خير، نشوفوا طرش كاش متسابق اخر يكون متربي. خونا هذا لا لقاو المازوت في قاع الملك. لا الملك يكون يفركتوا فيه ما يلقوش داك الشيء. عيب عليك، ما عادش تكتبوا لنا التعليقات هذه نقراهم من غير ما نشعر. زكي مرحبا بك. ينعني واخوتي الموريتانيين اينما كانوا. موريتانيين تقدر تقصر معاهم، ناس متربيين، ناس راق يحثوك باش انت اصلا تتكلم باخلاقك. تقعد معاه فرجتوا عليه ليك. هما كانوا كيما كذاك وبداو يتطوروا شوي، شتي هذوك وتنجروا، شتي تليفون وتنعت ليه الانترنت ويتحل بشوي. زيكاك كانوا زيكاك. وكان تقروا على القبائل البرغواطيه والافعال اللي كانوا يقوموا بها، الراس تاعك يحبس. زواج المختلط، مراة يدوها ربعه، عندهم واحد الامور هكذا. ومن بعد يجيك هنا بتاريخ ونمي وكنا بكري. واحد يكتب في الاكس من الصباح ديروا له كتم، هاي اضرب فيها كتم. شي هذا؟ المهم نطلعوا كاش خونا جزائري، ومن بعد نطلعوا شوية جزائريين يطلعوا لنا خوتنا، فكنا من الكوميكات هذو تاع المرق. مرحبا مرحبا خويا ليطوال، مرحبا بك. راك تسمع فينا الاخ ولا ماكش تسمع فينا؟ الدنيا باردة. ما كانش، ما عندوش انترنت هذا. problème تاع انترنت. لا غالب اخي طلعتك، الاشكالية راهي من عندك، عندك مشكل في الانترنت. نزيدو نطلعو واحد اخر. ما نقدرش نطلع ضربه واحدة خاوتي، اعذروني. عليكم صباحي، واش راك خويا؟ اهلا خويا امين، مرحبا بك. الله يحفظك خويا، كيما يقول لك الماحيس. والله غير نقول لك حاجة، والله راني حابس راني في الطريق وراني نتمتع معك صراحة، راني حابس في الطريق وراني نتمتع صراحة. مرحبا بخويا، مرحبا بك. تحياتي، كيما يقول لك اعطي لهم العصر كيما يقولوا ما هكذا. مريقله مريقله. شكرا اخي العزيز، ربي يحفظك ان شاء الله. براك الله يا مصايب. تيرين تيرين. استنى بشهاب هذا قبيلة كي طلعناه سبني، غير انا اللي سبني انا نعاود نطلعه normal عادي، سبني ما عنديش مشكل. يا ماحي كتهضر بحال هكا. اسمعني دقيقة، قطك مني ناس صوتي مش باهي وانثوي وانت على بالك بلي الملك فيه اللعب ومش كنقلق. ما تقلق، شوف انت صبرتي على الملك وعبالك به زامل ما قلقكش، مش صابره على صوتي انا. دير mute خلينا نشوف. قول لي وش هي الحلول اللي راح ديروها في الايام القادمة. اي قول لي غير كون راجل ما تزيدش تقولها. تكونش راجل تطلع عندي هنا تقول لي كون راجل. يا ولدي قول للملك كون راجل، وترجل معانا هذه يقولها لسيدك، تطلعش تقولها لي انا هنا. انا اللي راني نزيد لك في اسعار المحروقات، انا اللي راني مغلي لك المعيشة. قول، وانتم اللي تحت في الكومنتيرات يزوا من الضحكات شو يسموها هذه الضحكة الانشطاريه، الضحكة الانشطاريه يزوا منها. شو هم الجزائريين باش يحاربوا فيكم. ما نستحقوا لا صواريخ انشطاريه لا نمي، نضربوكم غير بالضحكه الانشطاريه. Comique comique، شفتي comique، تفرج واضحك، ما تركزش مع comique ياسر وتبدا تتخيل معاه. يقعر وراك. الله يا ربي. جيراننا الزويوين الطيرين، استنات شوف اني وش يضحكني يا داخل، اقسم لكم بالله انا لكم كي نلقاه فاتح live اي ننسى كلش، ننسى نركز معاك، يعجبني خويا كيف يتمنيك بالمرارك. عجبني كي عطاها كيما حيث الايام القادمة ستكون ايام سوداء عليكم. المغرب ينطلق نحو مسار بعيد جدا عن الكراغلة. كبرانات لن يستطيعوا ان يصلوا الى ما وصلنا اليه من تكنولوجيا كي المرار كيزبي واش في البهايم ويهضر ليه مع ال cinquième génération تاع الطيارات. المغرب في صفقة على الأبواب مع أمريكا لاقتناء طائرات ال F 22. F 22 الكيان وما بعتش له الأمريكان. المغرب دولة تمتلك مفاتيح المنطقة. يعجبك المصطلحات يبات يلقط فيهم في ورقة الكبون ويحشي فيه للمراكب ويدك ليهم فيه، يدك ليهم فيه طول طول نهار اللي يسبوهم الكيادة والله ما بان. اي تشوف no comment والو. يقعر الله يقعر، تجي وحده t'imagines احنا عندنا واحد زيك إيه عبك يعقدوه، شفتي يعقدوه. نحن ساعات واحد يغلط هكا في الاعلام يقول كلمة هكا حتى نقولها مقلبه ولا إيه تشوف وهذه ما كومونتيرات لين يتعقد السيد هذاك من الكلمة هذيك، يعودوا يسموا فيه به. هذا يكون جعلنا احنا مسلسل ال memes ما يفضش لين يعتزل يكيد في الروح. شاب امي ما يقدرش يبحث ولا يناقش ولا يعارض ولا عنده فكرة تاعو هو يحب. لا، كاين دكاترة الذين يخدمون المملكة. هذا رئيس المركز، تهضر مع مروكي تقول له هذا واش رايك فيه، يقول لك لا تتكلم عن رئيس المركز الاستراتيجي للدراسات، انه ذو علم. وش من ذو علم؟ وش من ذو علم؟ مني بدا هذا يغوث علينا والمروك راحت في داهية كما يقول. نعتولي كاش حاجة قالها هذا وصدقت. ما كانش خطره قال لهم لقد سقطت الطائرة، سقطت عندهم هم الطائرة. اقسم بالله يا اخو ديما يقول لهم حاجة تصرى عندهم هم. شهادته مشكوك فيها يا ودي، هذا السلام عليكم تاعو مشكوك فيه، خلي يا شهادة تاعو مش من شهادته يا راجل، شنو داير هذا حكواتي. المرار كيحبوا الاسلوب هذا تاع الحكواتي، يقعد معاه يبدا يتخيل ويحكي له ويقول له نحن رايحين لبر الامان بفضل النظرة الملكية الاستباقيه مدري وش هي، يحمسهم، يحبوا الحكويتيين هذم. تطواني مرحبا بك. السلام عليكم. كيف حالك؟ يا أخي تحياتي، الحمد لله. والله اللي يتبع طريق الكبرانات طريقه كحلة، والمغرب هو بوابة أوروبا. المغرب عنده علاقات دولية من أمريكا إلى روسيا إلى الاتحاد الأوروبي، والجزائر أصبحت معزولة. روتوندا معزولة. معزولة. أما ديك جمهوريات القياطن والصندالة هما غيبقاو تما في تل الآخر. يعني والله العظيم تقريبا باش ما نظلمهمش واحد 90% كامل يخموا زيك، كامل يخموا زيك. تعبنا يا خوتي، تعبنا مع المراركة. بوهيوف عظيم جاينا من هي من الغرب هذاك، لازمتنا خوتنا في مغنية حتى الاكسجين نفلتروه، نبنوا لكم في الحداده ثم كاش فلتر عدوا النفس باش ما يضربكمش النسمه اللي جت من عندهم. هذا كنت تقعد معاهم بركة وتختلط بهم déjà وديما الابتعاد عليهم قدر المستطاع. دائما نذكر الحمد لله على نعمه الحدود المغلقة، اقسم لكم بالله. تخيلوا نحن الشعب هذا نحتكوا به ويجينا هك. t'imagines انت درك. تصرى كارثة. كل الحدود محلولة خاو. تخيلوها الحدود جت محلولة. وراك المنظمات هذيك الانسانية كل تبع فيا في العالم. ظلوا يتبعوا فيا، ما هذا انه كاميرا تصور، بعد يحكموك ينعتوا لك الماحي ويقول لك يجبدوه مكة من الدار، خرجوه من الدار، يقولوا لهم احكوا لنا كيفاش وكان متهلي فينا سيدنا الماحي وكنا ماكلين شاربين. ها نقول لهم ماني خاطي، ها ماكلين شاربين وكان كيبغينا وكيجيب لنا الماكلة اويلي، وطلقوه ما دار لنا حتى شيء فيه اساءه. ماكلين شاربين، انت اللي تقرر ليه مصيره، سيدو يقول له موت يموت. ماكلين شاربين. فيلم يا مروك فيلم. استنى نشوف المغربي هذا. تضحكوا خوتي، تضحكوا على 12 قرن من الخيس. خوتي اشكركم على وجودكم في هذا البث الجميل. ان الساعة قاربت 5، وخوتي اللي في اوروبا زايدين لكم سويعه راهي 6 عندكم. نلتقوا في live اخر ان شاء الله. تحياتي لكم جميعا اينما كنتم، وعودوا كثرونا من الضحكات الانشطاريه هذوما في الكومنتيرات لانها تؤلم الاعداء. نهبط حبس التعليق هذا خلاني ما نهبطش ال live، وجعني. كتب لي حقرونا يا خو حقرونا، لازمني نطلعه ونقول له شكون كيفاش تقالت هذه. تفضل رشيد. ودينا لكم الارض وخليناكم تراميكم عريانين. يربح الحرب ويخسر الارض غير.